يا سيدي يسوع، أنت ربي وإلهي. نيال القلب اللي لقيك. نيال القلب اللي ضايقك وضايق محبتك. نيال الإنسان اللي بيآمن فيك. نيال اللي بيعرفك. قد في شعوب على وجه الأرض بعد ما بتعرف حتى باسمك، وفي ناس بيعتبروك خطر. قد هالحياة يا رب عميت فينا البصيرة، قد سيطرت على عقولنا وأذهاننا وزرعت فيها أفكار غلط. قديش هالحية قدتنا إلى سعادة مزيفة. قدي قنعتنا إنه خلودنا بالبعد عنك. قديش هالحية بعدها لليوم بتوقف صلاتنا وبتمنع عنا عشرتك. علمنا يا رب بمعركة الصوم إننا نستردك، نسترد فرحنا معك. دوقنا من قطايبك، دوقنا من مجد السماء والملكوت، واعطينا الغلبة على كل شي بيبعدنا عنك. مغريات هالدنيا يا رب وشهواتها كبيرة، وطبيعتنا معرضة إلى الزلل السريع. بينقصنا كتير من المعرفة، بينقصنا كتير من الحكمة. روحك يا رب يلي ايدك إلى البرية حتى تعارك إبليس وتربح وتنتصر. الليلة منصلي حتى يقود خطواتنا بمسيرة الصوم، حتى ننتصر بنهاية المشوار على كل شي منه منك فينا، على كل شي منه انت بداخلنا، ونتحرر من كل العبادات الوثنية، ونحرر قلوبنا من كل هموم هالأرض، ونتعلق فيك انت الإله الأوحد. يا رب علمنا انه الحب هو الأمان إلى الحبيب. ما تخلينا نحب غيرك، ما تخلينا نشرك في حبك. نقي حبنا حتى لي يصفى إلك، ونقي قلوبنا وأذهاننا حتى لي تبقى إلك. بقدم لك الليلة كل الموجودين، خاصة اللي عم يتعاركوا بخطايا وبتجارب كبيرة. بقدم لك الليلة كل الموجودين بهالكنيسة، خاصة يلي عم يتعرضوا إلى حرب شريرة. بقدم لك لكل اللي ملكت العادات السيئة عليهم وما عم يقدروا يتخلصوا منها، يا كل اللي عايشين تحت ستار ونار الشهوة، لكل المقسومة قلوبهم بالعبادة إلك ولهالأرض. بصلي لك لكل اللي عم يتحاربوا بصلاتهم بقداسهم، كل اللي عم يتحاربوا بأفكارهم وبلياليهم بأحلام مزعجة. بقدم لك الليلة لكل الضعاف يلي عم يغلبهم إبليس بقلب تجربة وخطية. بصلي لك يا رب بنعمة الصوم تشددنا وتشدد العزيمة فينا، تعطينا قوة الانتصار وتربح محبتك وكلمتك بداخلنا. برفع لك يا رب كل اللي طلبوا مني اني اذكرهم بصلاتي، كل اللي حطيتهم بدربي بالاعتراف، بالارشاد، بزيارة. بقدم لك كل اللي حطيتني مسؤول عنهم وعن خلاصهم. ما تسمح يا رب حدا منهم يهلك. اغفر لي إذا أسأت لحدا، اغفر لي إذا جرحت حدا أو قللت من محبتي لإله. ساعد كل الحاضرين إنه قلوبهم تكون عمرانة بالحب. ساعد كل اللي اشتركوا بالذبيحة وتناولوا جسدك. وكل اللي اعترفوا إنهم يدوقوا من فرحك وطيبتك، إنهم يتلذذوا بمجدك وبقربك وعطفك وحنينك عليهم. باركنا يا رب، بارك صومنا، بارك مسيرتنا نحو فصحك، واعطينا إن نكون من أبناء الملكوت. لك المجد للأبد، آمين.